في عزة وكرامة عاشت بلادنا. أمنك يا بلدي أعيش لأجله مدى الحياة، عقيدة ورسالة أخذتها عهدا أمام الله. تحيا مصر وطن الأعزة وطن الأباة. عاشت مصر شمس الزمان إلى منتهى، ها هو علم مصر العظيمة يبدو في الأفق مرفرفا، يبهر العيون بهيبته وتنبض القلوب لرؤيته، يملأ النفوس عزة وتقشعر الأجساد لعظمته. فعلمك يا مصر وسامي، ونسرك يا مصر شعاري. إن بناء الدول لا سبيل له من دون الحفاظ على الأمن القومي بجميع عناصره ومكوناته، فإن الوطن لا يحيا ولا يبقى بدون حماية الأمن القومي وصونه من الأخطار التي لا تخفى عليكم. وفي هذا الإطار تقوم هيئة الشرطة المدنية بجهود يعجز البيان عن حصرها وإيفائها حقها، ويقدم أبناؤها تضحيات يقف أمامها وطننا ممتناً ومقدراً وشاكراً. إن هذه الجهود والتضحيات التي تقدمها الشرطة تسهم بأشد ما يكون الإسهام في بناء وطننا.